في 3 شغلات بالحياة ولا أي إنسان بيقدر يتحكم فيهم: مكان ولادته وزمان ولادته والعمر اللي راح يعيشه. لكن كل إنسان بيقدر يتحكم بالطريقة اللي بده يعيش فيها حياته. وقدامه برضه 3 خيارات: إما بيعيش بعزة وإنجاز وبخلده التاريخ كبطل، أو بيعيش بذلة وانحطاط وبخلده التاريخ كنذل، أو بيعيش حياته مثله مثل أي حد فما بخلده التاريخ ولا حتى بذكره. وأنا هاي المرة جاي أحكي لكم قصة استثنائية وقصة حقيقية وأحداثها واقعية لشخص نسبة كبيرة منكم بيعرفه، ممكن حتى يكون التقى فيه بظرف معين بس ما كان مميزه. القصة اللي بدي أحكيها فيها كل المشاعر: فرح وحزن، ألم واطمئنان، فرج وضيق، شهادة وعمالة، انكسار وانتصار. على فكرة في كتير ناس حكت هاي القصة بأسلوبها، كتير ناس حاولت توصل تفاصيلها وتحكيها لكل العالم بكل لغاته. تفاصيلها معقدة وأبطالها مخلدة ورمزياتها ملهمة، وأهمية فهمها بالذات بهاي الأيام مؤكدة. أهلا بكم في قصة نضال. نضال هو بطل القصة. انولد سنة 1917 في قرية صغيرة وعلى أطراف مدينة يافا. أبوه خالد كان فلاح وشغلته يزرع البرتقال في البيارة، والبيارة هي مزرعة كبيرة كثير مزروعة حمضيات. وبالمناسبة يافا بهداك الوقت كانت مدينة مشهورة بزراعة البرتقال، بالفلسطيني بنسميه برتكان. المهم خلينا نحكي لكم شوي عن ظروف عائلة نضال قبل ما ينولد. في هداك الوقت أبو خالد اللي هو جد نضال ما كان معه مصاري كفاية يودي ابنه على جامعة ويسافروا برا البلد، بالرغم من أنه كان متفوق بعلمه ودراسته. لكن الظروف كانت شوي صعبة، على عكس أبناء المدن والناس المرتاحة اللي كانت ترسل أولادها ليتعلموا في جامعات مثل الأزهر أو الجامعة الأمريكية في بيروت وغيرها من الجامعات. لكن أبو خالد اللي هو جده نضال خلص احفظوها يعني. أبو خالد محتاج إنه أولاده يضلهم معه بالأرض ويساعدوه بحراثة وزراعة وقطف البرتكان، ما هي هاي الطريقة الوحيدة اللي بدهم يدبروا فيها لقمة العيش، ولا ما حدا بتطلع عليهم. بس بنفس الوقت أبو خالد كان مرعوب من شغلة، مثله مثل هالناس من سكان القرية، لأنه ما بتغيب عن باله الأحداث اللي صارت سنة 1886 لما صار أول صدام مسلح بين الفلاحين الفلسطينيين ومستوطنين صهاينة اللي أسسوا أول مستعمرة يهودية على أرض فلسطين. كان اسمها بيتح تقفا، وكانت قريبة من يافا أرض عيلة نضال. وكانت حجة المستوطنين إنه هدفهم كان زراعي بس، وبحجة إنها أرض شروها من شخص اسمه سليم. أيوة هيك رح يجي يوم ويفزعوا علينا العالم ويحكي لك في فلسطيني باع أرضه. هيك حكى خالد لأبوه هم قاعدين بتعشوا زعتر وزيت في البيارة. فرد عليه أبوه بهداوة مع إنه كان مهدود حيله بعد يوم طويل من الشغل: يا حبيبي خد نفس، نعم كان في بيع لكن هذا سطر من قصة كاملة وأنا جاي أحكي لك إياها، فلا تقص السطر وتألف الباقي على كيفك. في الزمانات كان في سياسة في الدولة العثمانية اسمها سياسة الأرض المشاع. يعني إذا الأرض كانت مش لحدا مش بالضرورة أنها تكون للدولة، ما هو أصلاً التوزيعات كانت إدارية بين المناطق، فكانت الأراضي اللي مش لحدا اسمها مشاع وأي حدا بيقدر إنه يزرعها وينتفع فيها. وأرض فلسطين 70% منها كانت مشاع، ولأنه نسبة كبيرة من سكان فلسطين مزارعين فكانت هاي الأراضي تتوزع بالقرعة بين العائلات، وكل عيلة لها دورة زراعة واحدة. في الدورة اللي بعدها تزرعها عيلة تانية لحتى يكون في تناوب وتكافل اجتماعي. فما كان في أصلاً بيع وشراء ولا سندات أراضي. بس هذا الحكي ما ناسب الدولة العثمانية، فعملت نظام اسمه نظام الطابو، يعني زي أي دولة بتعمل سيستم حتى إنها تدير الأمور. فصار لازم كل أرض تتسجل باسم صاحبها اللي هو المالك، وإذا كان مالكها ما بده يشتغل فيها بتسجل معه في الطابو اسم الشخص اللي بده يشتغل بالأرض واسم المستعمل. فشو صارت الدولة تعمل بعدين؟ تعطي أراضي لأصحاب النفوذ والزعامات واللي معهم مصاري وبصيروا ملاكها، وهدول الملاك الجداد هم اللي بأجروا الأرض لفلاحين حتى يزرعوها ويستفيدوا منها، وبحصلوا منهم ضرائب. مرات كانوا يعطوهم وثائق ومرات لا. ما هو الناس كانت تتعامل بطيبتها إنه إذا الشخص بيشتغل بالأرض كان ينعرف إنه هو صاحبها بشهادته اللي بشوفوه، ما كان في داعي بالنسبة لهم يكون في إثبات ورقي، ومرات كانت تضيع الورقة أصلاً وما يهمهم. بس كمان الفلاحين أصلاً كانوا بيخافوا من تسجيل الطابو لعدة أسباب. أولها إنه بهاي الورقة بتسجل كل أسماء اللي بيشتغلوا في المزرعة، والنتيجة بتكون إنه ممكن ينعرف كم عدد الزلام اللي بيشتغلوا في القرية. وهيك كانت الدولة العثمانية تحط عينها على القرية اللي كان فيها زلام كتير عشان تاخدهم للخدمة العسكرية، وما بتحسب حساب إنه هدول الفلاحين راح يخسروا أرضهم
السبب الثاني إنه أصلاً رسوم إصدار الطابع كانت عالية وما بيقدروا عليها. والسبب الأخير إنهم أصلاً ما كان عندهم ثقة بالنظام الجديد هذا، وكانوا بفضلوا نظام الأرض المشاع اللي هو أصلاً نظام الوقف الإسلامي. هاي الأسباب خلت معظم الفلاحين المزارعين أصلاً مش مسجل أراضيهم باسمهم، فكانت مسجلة بأسماء الأغنياء المرتاحين المنغنغين. وكثرة الطبقية في المجتمع الفلسطيني بين مدني وفلاح. هدول الأغنياء في جزء منهم كانوا فلسطينية بس مش كلهم. الغالبية منهم كانت عائلات سورية ولبنانية، ما هي كانت البلاد واحدة في هذاك الوقت، فكان طبيعي إنهم يشتروا بأي مكان وبالذات أراضي فلسطين الخصبة. بس برضه كان في رجال أعمال أوروبيين وحتى صهاينة وكانوا بيشغلوا عمال يهود بدل الفلاحين الفلسطينيين، مثل رجل الأعمال البريطاني مونتي فيور، مكتوب عندكم تحت مش عارف أقرأ اسمه، اللي شرى أرض من الدولة العثمانية بضغط من بريطانيا وشغل فيها اليهود سنة 1869. فكانت واحدة من أوائل المستعمرات اليهودية على أرض فلسطين. وعمل مثله رجل الأعمال الفرنسي إدموند روتشيلد اللي هو واحد من أغنى أغنياء اليهود، فاستأجر أرض لمدة 99 سنة في يافا وأسس أول مدرسة زراعية. فجأة صحي خالد من الصفنة وسأل أبوه: طيب يابا، يعني معقول المشكلة كلها بس من اليهود؟ ما هو برضه في ناس منا وفينا، بس ممكن كانت محتاجة وبدها تبيع أرضها وما بهمها مين اللي بيشتري، مش كل أصابع إيدك واحدة زي ما بيحكي المثل. رد عليه أبوه حكى له: صحيح كلامك، ما هو مش كل المجتمع ملائكة برضه، بس النتيجة اللي وصلنا لها إنه المزارعين اليهود وراهم دعم ما بوقف، والمزارعين الفلسطينيين صار نسبة كبيرة منهم مديونين أو ما معهم ياكلوا. وفوق كل هاد صار أي حدا بيشتغل بأرض مش إله بنسجن وبتحاكم. فالأراضي المشاع اللي كانت تتعمر زمان صارت هلأ فاضية. وبرضه إحنا في عنا سرطان وبنشر بالبلد على الساكت بدون ما حدا يحس. اليهود عاملين عمايلهم ببلدنا وإحنا مش حاسين، هم فاكرين إنه حياتنا لازم تكمل عادية. بس بالرغم من كل هذا البيع اللي صار، إحنا كلنا أهل القرية ما كنا راضيين عنه أبداً، وحاولنا نمنع هاي البيعات كلها، أول إشي بالإقناع وبعدين بالمواجهات. بس للأسف الموضوع طلع من إيدينا هالمرة وانزرعت المستوطنة غصب عنا. بس هذا اللي صار خلانا نسأل حالنا: إذا كان هذا الشخص هو اللي باع، فمين باقي أطراف عملية البيع؟ إحنا عارفين اللي اشترى وهم اليهود المزارعين، وكان هدفهم شراء أرض زراعية. الموضوع اللي ما كان يعرفه خالد وأبوه إنه هدول المزارعين الجداد مين اللي جابهم ومن وين جابوا كل هالمصاري هاي. اليهود كان وراهم وداعمهم وممولهم صندوق استكشاف فلسطين، وهي جمعية بريطانية مقرها الرئيسي في لندن. مش مستغربين صح؟ والموضوع بالنسبة لسليم اللي باع أو أي حدا زيه كان يبيع أراضي لمستثمرين، بالنسبة له الموضوع كان بزنس زيه زي أي رجل أعمال، مع إنه كان في تواجد يهودي خفيف جدا يكاد لا يذكر، لكنه ما كان تحت مظلة المشروع الصهيوني اللي بهداك الوقت كان لسه مش معلن عنه، والأمور ما كانت بالوضوح اللي بين بعد 10 سنوات من هاي الحادثة، وتحديداً في المؤتمر الصهيوني الأول اللي صار سنة 1897 لما أعلن عن تأسيس المنظمة الصهيونية بزعامة ثيودور هرتزل. خالد وأبوه انسدت نفسهم على الأكل وقاموا، بس طول الطريق وأبو خالد بفكر براسه إنه أصلاً هدول اليهود شو اللي جابهم على فلسطين؟ شو اللي أقنع اليهود يتركوا حياتهم في أوروبا وروسيا ويبلشوا حياة جديدة بمكان جديد؟ مسكين أبو خالد عقله ما كان قادر يستوعب، لأنه بهذاك الوقت ما كان في لا تلفزيون ولا سوشيال ميديا، والإعلام كان بيعتمد على الجرايد بشكل رئيسي. وقتها كانت الدعاية الكبيرة موجهة لليهود إنه اتركوا أوروبا وروحوا على منطقة جنة فاضية وبتستنى فيكم إنكم بس تعمروها. النسبة الكبيرة من اليهود في العالم كانت متواجدة في منطقة شمال القوقاز، وكانت الجالية اليهودية الأكبر في روسيا، والروس كان بدهم يخلصوا من اليهود لأنهم اعتبروا أنهم سبب في الفساد بروسيا، خصوصاً بعد اغتيال الإمبراطور الروسي سنة 1882 واتهام الروس لليهود أنهم السبب وراء هاي العملية. فبدأوا عملية تهجير وطرد عنيفة لأكبر جالية يهودية في ذلك الوقت، واللي بدأوا يهاجروا لوين؟ لفلسطين؟ لا، كان في عندهم خيار أحسن: أوروبا الشرقية وأوروبا الغربية وأمريكا، ناس قريبة منهم ومن طينتهم وبفهموهم. بس أوروبا بهداك الوقت كانت تتشكل فيها دول على أساس القومية ومش مستعدين يستقبلوا اليهود، فصار عندهم قضية كبيرة اسمها المشكلة اليهودية، إنه هدول اليهود المهاجرين النور المشكلجية اللي مش نضاف اللي إحنا الأوروبيين بدنا نلاقي لهم حل. فوين المكان المناسب اللي نقنعهم فيه؟ هون وقع الاختيار على فلسطين. ليش؟ لعدة أسباب. أولاً لأنه الدولة العثمانية بهداك الوقت صارت ضعيفة بعد ما كانت مشرشحة أوروبا بالفتوحات،
وصار وقت الانتقام منها وإضعافها وزرع دولة حاجز تقسم العالم الإسلامي لنصين اللي هي فلسطين. والسبب الثاني إنه المسيحيين في أوروبا صار في عندهم انقلاب على الكنيسة بهذيك الفترة، ومروا بفترة إصلاح ديني، فقرأوا العهد القديم من الإنجيل اللي هو التوراة، وقرأوا فيها إنه اليهود كان لهم وجود في فلسطين، فتبنوا فكرة إنه هاي حجة مناسبة لنقنع اليهود فيها، وخصوصاً المتدينين منهم. طيب واليهود العاديين أو المش متدينين هدول كيف بدنا نقنعهم؟ اليهود كانوا بيشوفوا اسم فلسطين على حبات البرتقال الواصلة لأوروبا اللي ما كان في أذكى منه، وغيره طبعا من المنتجات الزراعية اللي كانت على كيف كيفك. فاسم فلسطين صار مر عليهم، وفي نسبة كبيرة منهم أصلا كانوا بيشتغلوا بالزراعة وفاهمين قوة المنتجات الفلسطينية. فعشان أوروبا ومن بعدها الحركة الصهيونية تقنع هدول الناس البسيطين يهاجروا على أرض خصبة، أقنعوهم إنه فلسطين هي الجنة اللي لازم تروحوا وتسكنوا فيها، وبنفس الطريقة اللي أقنعوا فيها اليهود المتدينين إنه فلسطين هي أرض الميعاد اللي خرج منها أجدادكم، وبنفس الطريقة اللي أقنعوا فيها اليهود المضطهدين والمطاردين من روسيا في أوروبا إنه في هديك الأرض رح تنتهي معاناتكم فيها للأبد. اللي صدق هاي الدعاية الصهيونية من اليهود ركب الباخرة وشارك في رحلة مدفوعة التكاليف لحتى يبدأ حياة جديدة في أرض الأحلام فلسطين. فلما وصلوا على أرض الأحلام وإذ بهم بيكتشفوا وبتفاجئوا إنه إيه، في بشر هون، في ناس، في طبيعة بتجنن ومزروعة وخضار وفواكه، إشي بياخد العقل، مش أرض فاضية وبتستنى حدا يجي يزرعها، لا. وبتفاجئوا إنه في ناس زي أبو نضال عنده أرض وبصدر البرتقال لكل دول العالم، وإنه مش بسهولة تحكي له تعال اطلع من أرضك. وفوق كل هاد تفاجئوا إنه هاي المنطقة حالياً تحكمها الدولة العثمانية، وعلى رأسها السلطان عبد الحميد الله يرحمه، اللي قعد زعيم الحركة الصهيونية هرتزل سنوات وهو يقنع فيه يتنازل عن جزء من أرض فلسطين حتى ينجح المشروع الصهيوني وما يطلعوا بسواد الوجه قدام الناس اللي وعدتهم الحركة الصهيونية بتأمين أرض جديدة. لكن السلطان عبد الحميد كان فاهم شو اللي بيصير ورفض يعطي الموافقة المباشرة منه، وحكى له لا أقدر أن أبيع ولو قدما واحدة من البلاد لأنها ليست لي بل لشعبي، ولقد حصل شعبي عليها بإراقة دمائهم، وسوف نغطيها بدمائنا قبل أن نسمح لأحد باغتصابها منا. وعلى الرغم من قوة موقف السلطان عبد الحميد إلا أنه صار في تسرب ليهود لأراضي الدولة العثمانية بس على شكل عمال ومستثمرين، وعملوا لحالهم مجتمع منغلق ضمن المجتمع الفلسطيني. ورغم محاولات الدولة العثمانية من منع التواجد اليهودي في فلسطين إلا أنه عدد اليهود المهاجرين لفلسطين وصل ل 55 ألف من أصل 2,367,000 شخص مهاجر يهودي حول العالم. يعني نصيب فلسطين 2% من هدول اللاجئين، والأغلبية الساحقة راحت على أمريكا وعلى أوروبا الغربية. بس المجتمع الفلسطيني والدولة العثمانية والسلطان عبد الحميد انتبهوا للخطر إنه هدول مش مهاجرين طبيعيين مساكين، لا، هدول مهاجرين وقحين، اعتبروا إنهم رجعوا لأرضهم والقرار المبدئي إنهم بدهم يشتروا شراء قبل ما ياخدوها خاوة بعدين. مش عارف شو ممكن نسمي الحركة هاي. طيب الفلسطيني شو عمل؟ الصحف الفلسطينية زي جريدة الكرمل وجريدة فلسطين صاروا يوعوا الناس بخطر التواجد اليهودي اللي قاعد بزيد شوي شوي. وهذا نفس الحكي سمعوا خالد بدانه في المسجد بعد الصلاة، لأنه الكلام بلش ينتشر بين الناس إنه تغلغل اليهود في المنطقة ما كان مقتصر على الأراضي. ورغم موت مؤسس الصهيونية العالمية ثيودور هرتزل سنة 1904 إلا أنه اليهود كملوا مشروعهم حتى وصلوا لقلب الرئاسة في الدولة العثمانية، وصار لليهود في 3 وزراء من أصل 13 وزير، والعرب كان لهم وزير واحد بس في حكومة الاتحاد والترقي اللي تشكلت سنة 1913 بعد ما انقلبت على السلطان عبد الحميد وأبعدته عن الخلافة. وبدأت الحكومة بتنفيذ خططها بإضعاف الدولة العثمانية وبتقوية الوجود اليهودي في فلسطين على حساب أصحاب الأرض. وعملوا إشي اسمه سياسة التتريك اللي صارت تعتبر كل ما هو أجنبي بفهم ومتطور، وإنه الإنسان البسيط اللي حاطط عقله بإيده وبأرضه هذا إنسان متخلف. فشوفوا بهاي اللحظة كمية الضغط اللي كان موجود عند الناس زي عائلة نضال. هو مش قادر يبعد عن أرضه عشان ما يخسرها لصالح عمال أجانب غالباً رح يكونوا يهود، وبنفس الوقت هو متهم إنه رجعي متخلف غير مثقف، والحكومة ما بتساعده ولا بتوفر له ظروف حتى إنه مشروعه يضل واقف على رجليه، وما يضطر يبيع أرضه عشان يعيش. هذا أصلاً إذا قدر هو ولا أولاده يهربوا من سياسة التجنيد الإجباري اللي كانت مفروضة على الرجال والشباب من قبل العسكر العثماني، خصوصاً مع اندلاع الحرب العالمية الأولى اللي مع اندلاعها راح تتغير حياة عائلة أبو نضال وحياة الفلسطينيين والمنطقة بكاملها. خالد وعيلته كانوا عايشين حياة هادية في قريتهم، حياتهم كانت آمنة مطمئنة، وبالرزق كانت أمورهم مستورة وراضيين، حالهم حال معظم سكان فلسطين في هداك الوقت. أبو نضال كان بنطر ابنه على أحر من الجمر، ضايل له شهر زمن وبيجي على خير. أم نضال بلشت تتعب وصار خلقها ضيق
وبطلت طايقة القعدة مع أبو نضال وبدها أمها. أما أبو نضال فداء خلقه كمان من نفسية أم نضال، فبيوم من الأيام قرر يغير نفسيته واتفق مع صاحبه أبو عارف إنهم ينزلوا عيافة البلد ويقعدوا لهم بقهوة. أبو عارف كان سيد العارفين، كان كثير بيروح وبيجي على يافا، وهو أصلاً كان بيشتغل مع جريدة فلسطين، كانوا يوزعوا أعدادها على بيوت الناس، بس كان دائماً يحرص إنه يقرأ شو مكتوب فيها. وصل أبو نضال مع أبو عارف على القهوة وطلب قهوة سادة، قلبه فائع ومش ناقصه حلو زيادة. أخذ له شفة وطلع على أبو عارف وسأله: يا أبو عارف، هات خرفنا شو صار بالعالم. أبو عارف أعطاه نظرة من النوع اللي بيحبه قلبك، وبقول له: يا زلمة، العالم قايم قاعد وأنت بتسألني شو صاير. فبقول له أبو نضال: يا رجل، بعرف إنه في حرب، بس لسه مش شايفين إشي إحنا، هات اشرح لي كل الموضوع من أوله لآخره. أبو عارف أخذ وضعية الاستعداد وانطلق، وهات سكته لأبو عارف وصار يحكي. في سنة 1914 اندلعت الحرب العالمية الأولى في أوروبا، وكان في هاي الحرب طرفين رئيسيين. الفريق الأول اسمه دول الحلفاء، وكان على رأسهم بريطانيا وفرنسا وروسيا وإيطاليا ومعظم الدول الأوروبية. والطرف الثاني كان اسمه دول المحور، كانت ألمانيا والنمسا والمجر. المشكلة الكبيرة بهذاك الوقت إنه الدولة العثمانية اللي كانت بتحكم معظم الدول العربية دخلت الحرب، بس مع الطرف الأضعف، دخلتها مع فريق المحور اللي هو أصلاً خسر الحرب وقتها، والمهزوم في الحرب رح يدفع الضريبة. الدولة العثمانية بدأت تخسر أراضيها شوي شوي، والمصيبة مش بس بسبب الحرب العالمية، لأنه كمان في نفس الفترة سنة 1916 انطلقت الثورة العربية الكبرى ضد الأتراك في الدولة العثمانية، خصوصاً بعد سياسة تتريك واضطهاد العرب اللي كانت ماشية فيها حكومة الاتحاد والترقي. قاطع أبو نضال وحكى له: يا رجل، أقسم بالله أنا كان نفسي أطلع أكمل قراية بالجامعة، بس أبوي منعني من وراء الأتراك لأنه كان خايف على أرضنا. أبو عارف قال له: لا تقاطعني واسمع. العرب فوضوا أمرهم للشريف حسين بن علي اللي كان أمير مكة، لكن الشريف حسين قبل ما يطلق الثورة كان في له ترتيباته ومراسلاته مع أقوى دولة بالعالم اللي هي بريطانيا، واللي كانت وعدته إنه إذا بتعلن الثورة ضد الدولة العثمانية بندعمك وبنمدك بالسلاح، وبنوعدك كمان بتأسيس دولة عربية مستقلة. لكن الإشي اللي ما حسب حسابه العرب بهذاك الوقت إنهم هربوا من الطرف السيء للطرف الأسوأ. قطعوا أبو نضال مرة تانية وسأله: هلا بريطانيا وفرنسا كانوا واقفين معنا احنا العرب وبيوعدونا بدولة؟ فرد عليه ابو عارف: هيك العرب كانوا بفكروا زيك. اللي ما كانوا عارفينه بهداك الوقت انه الانجليز والفرنسيين كانوا حرفيا بيشتغلوا من تحت لتحت بتوزيع اراضي الدولة العثمانية اللي خسرت الحرب، وقرروا يوزعوها بينهم واعتبروا حالهم مندوبين على العرب، ولا كأنه في اصلا سكان لهاي المنطقة. لكن العرب اكتشفوا هذا الأمر في وقت متأخر، لدرجة أن وزير الخارجية البريطاني سايكس اتفق مع وزير الخارجية الفرنسي بيكو ووقعوا الاتفاقية بينهم بشكل سري قبل إعلان الثورة العربية بشهر، على أنه فرنسا تأخذ المنطقة اللي رح يصير اسمها سوريا ولبنان، وبريطانيا تأخذ المنطقة اللي رح يصير اسمها العراق والأردن. نط أبو نضال: ما هي اسمها هيك، ليش بتحكي راح تصير؟ أبو عارف نزل نظاراته لنص منخاره وأعطاها نظرة من فوق. اسمها هاي المناطق مش جديد أبداً، لأنه فعلياً هي كان اسمها هيك، لكنها ما كانت مفصولة عن بعض، يعني كانت مناطق مش دول. والإشي الجديد اللي صار إنه البريطانيين والفرنسيين رسموا الحدود بإيديهم، شخبطوا على الخرائط وقسموا المنطقة لدول، ورسموا حدود ما كانت موجودة أبداً. طيب شو حيصير بفلسطين؟ أبو نضال بيسأل وبجاوب أبو عارف: فلسطين كل القوى العظمى بتتخانق عليها، واتفقوا مبدئياً إنه يعتبروها منطقة دولية بس بإشراف بريطانيا. بس الموضوع ما وقف هون، إيطاليا وفرنسا احتلت معظم المناطق العربية في شمال إفريقيا، وبريطانيا دخلت مصر وقسمت دول الخليج بعد ما انسحبت قوات الثورة العربية منها. أبو نضال صفن هيك شوي وحكى له: بريطانيا باختصار شغالة على 3 خطوط، عاملة حالها بتدعم العرب في ثورتهم ضد الأتراك، وبنفس الوقت أخذت معظم الدول العربية وأعطت جزء منها لفرنسا، وبالأخير بدها تسيطر على فلسطين وبدها تجهزها وتعطيها لليهود بعدين، لأنها ما نسيتهم برضه وكانت صاحبة واجب. أبو نضال أخذ نفس ورجع لورا وطلع على لسانه سؤال: طيب شو مصلحة بريطانيا إنها تعطي فلسطين لليهود مش تاخدها هي؟ قال له أبو عارف: يا فهمان الشغلة مش سوق خضرة بيع واشتري، هاي سياسة، يعني لعبة مصالح ونفوذ وسيطرة. هذا مش كلامي، هذا كلام محلل قرأته في الجريدة، إنه بريطانيا هي الدولة الأقوى بالعالم وبدها تستغل كل نفوذها لحتى تفوز بهالحرب. وواحدة من هالشغلات اللي كانت بدها إياها إنه تقنع أمريكا تكون معها وما تكون على حياد، لأنه بأمريكا في نسبة كبيرة من اليهود اللي هاجروا هناك وصار لهم تأثير. والشغلة الثانية إنه الحكومة البريطانية نفسها صارت الصهيونية متغلغلة فيها، يعني رأس الحكومة البريطانية رئيس الوزراء لويد جورج كان مسيحي لكن صهيوني، ووزير الداخلية البريطاني كان يهودي صهيوني واسمه هاربرت صموئيل.
أما وزير الخارجية فكان مسيحي صهيوني واسمه آرث جيمس بلفور. يعني أقوى 3 مناصب في حكومة أقوى بلد بالعالم كانت بإيدهم، وهاي الحكومة هي اللي أصدرت ما يسمى بوعد بلفور قبل كم من يوم، وتحديداً في 2/11 سنة 1917. وتعهدت بريطانيا العظمى بإنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين. يعني عيني عينك معترفين بفلسطين وبعدين بوعدوا بتسليمها. وقالت بريطانيا تنظر حكومة صاحب الجلالة بعين العطف إلى إقامة وطن قومي للشعب اليهودي في فلسطين، وستبذل غاية جهدها لتسهيل تحقيق هذه الغاية. نط أبو نضال وبحكي له مين بيحكي لمين؟ فجاوب أبو عارف هذا النص انكتب برسالة من وزير الخارجية الإنجليزي بلفور إلى اللورد ليونيل دي روتشيلد، واحد من أهم الشخصيات ورجال الأعمال في المجتمع اليهودي البريطاني. والهدف أنه يطمن الحركة الصهيونية عن توجه بريطانيا. ومع أنه بريطانيا لسه بتحاول تبرر موقفها وتطمئن حلفائها، إلا أنه الدول العربية كلها وقعت وتقسمت بإيد المستعمر، كل دولة بحدودها لحال ومن ضمنهم فلسطين. وصار كل واحد جوا هاي الحدود بتسمى باسم دولته. بطل العرب عرب بس أو المسلمين أو حتى مسيحيين، صاروا أردنيين ومصريين وعراقيين وجزائريين وسعوديين وسوريين وكويتيين وبرضه صاروا فلسطينيين بدل ما هم عرب ومسلمين ساكنين على أرض فلسطين. وهيك رح يجي يوم ويصيروا بعض العرب يسألوا هل الفلسطيني باع أرضه، بدل ما يكون سؤالهم كيف العرب خسروا أرضهم وأرض فلسطين. في عز مخاض الأمة الصعب وفي لحظات غموض المستقبل اللي كانت بتنظر فلسطين، ولد نضال في 1917 في يافا فلسطين. حمله كان صعب وولادته كانت أصعب، نفس صعوبة الأيام اللي أجى فيها، لكن هاي الظروف هي اللي سمته. وكان راح يكون له من اسمه نصيب. حمله أبوه وأدن فدانه ورفعه لفوق وحكى أهلا فيك يا نضال، أهلا فيك بفلسطين. وهون بدأت قصة نضال. بنشوفكم بالحلقة الجاي. السلام عليكم.